يا الله تحييهم جميعا أصدقائي الفيلمرز في كل مكان. نعم صرنا في نتفليكس، والنامن صرنا تعود على عينة من أفكارنا مشاكلنا وقصصنا كسعوديين. بتقول لي طيب أكيد في أفلام ومسلسلات سعودية قبل كذا طلعت العالم. أقول لك طيب انسى كل اللي راح، لأن اللي اليوم جايب لك إياها تجارب جادة ما فيها هذا ورث أبوي يا مشعل، وعمري ما راح أتنازل عنه. أبوي أنا أحب فايزة يا أبوي، وعمري ما حتجوز غيرها. إيه حبيبتي، لا تكفلين انت يا اول. لا والله انت يا اول، علي الحرام تكفلين اول. لا اللي اليوم جايب لك اياها هي 6 تجارب جادة مختلفة عن اي شيء سعودي شفته قبل كذا. 6 افلام قصيرة طرحت اسئلة وقصص اشوفها فعلا تمثلنا. فاليوم فيلمر يتحدث ليش لازم اتابع 6 شبابيك في الصحراء. 6 أفلام قصيرة أنتجتها تلفاز 11 خلال ال5 سنوات الماضية من مدن مختلفة حول المملكة. تم جمعها تحت موسم واحد باسم 6 شبابيك في الصحراء، وعرضت رسميا على نتفليكس في 27 من فبراير الماضي. الحراك السينمائي في المملكة العربية السعودية زاد خلال العقد الأخير من الزمان، وبدأت تظهر ملامح صناعة جديدة قادمة. شركة تلفاز 11 هي شركة قدمت الكثير من المحتوى الجيد على اليوتيوب، أو باختصار تقدر تسميه أجود ما في اليوتيوب السعودي. وفي هذا الفيديو احنا جايين نوصيك بمتابعة كل شباك من ال6 اللي عرضوها تلفاز على نتفليكس. ركز، نوصيك بمعنى هذه ليست مراجعة. انا هنا جاي عشان اقول لك ليش لازم تتابعهم، فعشان كذا خلوني ابدأ بالإجابة على هذا السؤال. ليش؟ أباك تقعد معاي راس براس هنا وتقول لي ليش؟ انت وانا نعرف الشعور المختلف لما نشوف لغتنا وثقافتنا وناس تشبهنا على الشاشة. لو ما حسيت بهذا الشعور والاتصال من خلال دراما التلفزيون اللي شفتها خلال السنوات الماضية، اقدر افهمك عادي جدا، لانه لا اللي عنده فيلا اكبر من حياتي، ولا اللي شفايفها منفخة مغطية نص الفريم، ولا اللي وارث من ابوه يشبهونا. ورغم انه 6 شبابيك ما هي افلام طويلة ولا مسلسلات، وما هي حديثة نسبيا، الا انه القصص والناس اللي فيها فعلا يشبهونا ونقدر نتصل فيهم بسهولة. ثانيا، مشاهدتنا لهذه التجارب، التعليق عليها ومراجعتها حيساهم في خلق صناعة صحية. لازم نتكلم مع هذول المخرجين ونقول لهم احنا ايش نفكر، خصوصا وان هم الجيل الحقيقي الاول ورواد الصناعة، فلازم ندعمهم. وبالدعم انا اقصد ايضا النقد البناء وابداء عدم الاعجاب في حال كان هذا هو الشعور اللي حسيت فيه، عشان نقدر نوجههم ونوريهم فين احتياجاتنا ورغباتنا كجمهور مشاهد. ومن غير ما نطول اكثر، خلونا نبدأ بالتوصية للشباك الأول من 6 شبابيك في الصحراء. شوف الصفين اللي جالسين قدامنا الحين وتعرف ليش ما نمثل. انتم ماخذين ادوار البطولة وانا اللي اكلها عشان ما اخذ دور حرمة. 2006 الرياض، مسرح جامعة اليمامة. مجموعة من الشباب يقدموا مسرحية بعنوان وسطي بلا وسطية، تنتهي بتدخل مجموعة من المتطرفين والاعتداء على الشباب جسديا وعجرات وزبيريات على كيفك. حدث مأساوي حقيقي له أثر ملحوظ في تاريخ الفن السعودي. ياخذ علي الكلثمي بذكاء ويجعل منه السيتنج لقصة شاب يصاب بالعمى، ويكون الحدث هذا هو اللي يعيد له الأمل في حياته. معالجة مسلية وفي نفس الوقت حملت رمزيات وإسقاطات تمثل شعب كامل حرم من الفنون لفترة طويلة من الزمن. بمدة عرض 33 دقيقة، إخراج علي الكلثمي، بطولة مؤيد النفيعي ومحمد الحمدان، وقدرة إنتاجية تلفازية رائعة. ليه ماما تشكلها على سميتي بالمفتاح؟ عشان ما تهج. شباكنا الثاني من الرياض، لكن هذه المرة بيد المخرج الشاب مشعل الجاسر، اللي قدم قصة خادمة أو معاناة خادمة من وجهة نظر طفلة صغيرة في عائلة كارثية. قصة سمياتي شفتها في بيوت كثير حول المملكة ومنتجات درامية أيضا كثير، بس اللي يخلي فيلم سمياتي مختلف هو معالجة مشعل الفنية السريعة. ألوانه، إضاءاته، موسيقى دائما مختلفة. اللي يعرف مشعل وكان يشوف فليم على يوتيوب حيعرف جذور الأسلوب الفني والباك جراوند اللي جاي منه مشعل الجاسر. بمدة عرض حوالي 23 دقيقة، مشعل الجاسر اعتبره مصدر إلهام لكل صانع أفلام شاب سعودي، وبانتظار فيلمه القصير الجديد أيضا أريبيان إيليان اللي الآن قاعد يلف حول مهرجانات العالم.
فهد ايش التغيرات هذه؟ ثالث شباك أيضا من الرياض أعطانا إياه الكاتب والمخرج المعروف فيصل العامر، اللي يعرفوه البعض من خلال كتاباته ومشاركته في إنتاج مسامير. الجرذي هو قصة شاب عاش تحت وطأة الخوف من والده ويعيش آخر يوم في حياته في محاولاته للهرب من شخصية موحشة تلاحقه. الفيلم هو الأقصر في الستة بمدة عرض حوالي 10 دقائق، تكلم فيها فيصل العامر بالصور أكثر من الحوارات، وطرح تساؤلات سريالية ورسائل غير مباشرة بقدرة إنتاجية رائعة وصور جيدة. لازم أوقف عندها وأشكر مدير التصوير الدايركتور اوف فوتوغرافي عمرو العماري. عمرو هو اللي خلف كاميرا وسطي وسمياتي رايح النار والجرذي، وخليك فاكر اسمه كويس عشان حذكر لك إياه لاحق. الحمد لله على فطرتنا، نحب الحريم. بس يعني شكلك متضايقة. اعتبريها نظرة شرعية. معلش الصوت فاشل شوي. بالعكس حلو. الشباكين القادمة كلها من المنطقة الشرقية وبإخراج صديقي المبدع محمد السلمان. 27 شعبان يتكلم عن قصة شاب سعودي يواعد شابة في مطعم في 2005. وإذا أنت غير سعودي وخارج المملكة خليني أقول لك إنه هذه كانت مهمة انتحارية في ذاك العصر، بمدة عرض حوالي 12 دقيقة وطرح كوميدي جميل. والستارة اللي يطرح أسئلة مثيرة حول معاناة فتاة منقبة تعمل كممرضة، وصل فيها محمد السلمان في 14 دقيقة معاناة وأفكار وقصص حاول غيره إيصالها في مسلسلاته عشرات الساعات. 27 شعبان كانت المعالجة كوميدية بسيطة ومضحكة اللعنة، خصوصا للي يقدروا يتصلوا مع هذيك الحقبة ويقدروا التفاصيل الصغيرة. بينما ستارة كانت معالجة درامية جادة، استعرضت قصص معاناة لكثير من بنات بلدي في قصة واحدة وطرحت أسئلة جريئة ناقدة للمجتمع. وعلى الرغم من اختلاف المعالجة في الفيلمين إلا أنك ما زلت تقدر تتذوق أسلوب محمد السلمان في الاثنين، اختياراته وزواياه واستخدامه للموسيقى. صراحة متشوق جدا أشوف ما في جعبة هذا الرجل من أفلام قادمة، أو يمكن يكلمني أمثل في واحد منها. أبو سلمان أنا صاحبك تذكر؟ نحن بنجاء من طيارة رقم 2339 اللي فقدت، وانا بيني وبينك وكل واحد يحدد غرفته بنفسه. واخيرا شباكنا الاخير من جدة، انتاج واخراج الاخوين قدس. قصة طائرة سعودية في السبعينات تفقد حين سقوطها في منطقة صحراوية مجهولة، وبعد محاولات الناجين الفاشلة للاتصال مع العالم الخارجي يضطروا انهم يعتمدوا على بعض في صراعهم للبقاء. باداءات صهيب قدس، مؤيد الثقفي، محمد رمضان، محمد هلال ومحمد البكري. ومن كآبة المنظر كان مساحة تجربة رهيبة لفارس قدس قدر من خلالها يكون أسلوب اللي شفناه بعد كذا في حلقات مسلسل كوكب آخر اللي كانت من إخراجه. يعجبني في الأخوين قدس خيالهم وأصالتهم واهتمامهم بالتفاصيل في الآرت دايركشن والبرودكشن ديزاين في كل الأعمال اللي قدموها، ونقدر نشوف هذا من بداية مسيرتهم من خلال قناتهم أفلام الخطيرين مرورا بتجاربهم في تلفاز 11. الجدير بالذكر أن هناك محاولة أخرى قادمة جادة من الأخوين قدس هذا العام، ولكن هذه المرة ما هي قصيرة، هي فيتشر فيلم طويل سعودي سيعرض لأول مرة في مهرجان البحر الأحمر السينمائي القادم. نعم، شمس المعارف، بمدة عرض تقريبا ساعتين، إنتاج صهيب قدس، إخراج فارس قدس، تصوير عمرو العماري، وتمثيل صهيب اليونغ، إسماعيل الحسن، وبطولة العبد الفقير لله الماثل أمامكم. فمجرد ما ينزل الفيلم، هذا هو أنا شايفينه أبو جاكيت عودي اللي ماسك السنارة، فمجرد ما ينزل الفيلم خلال يعني السنة هذه لا أوصيكم نقد لاذع. I love that stuff, you know, the killing. A lot of killing. ختاما أعزائي، حتى شمس المعارف هو تجربة جادة تحتاج مشاهدتكم مراجعتكم ونقدكم عشان نقدر نتعلم منها، ويصير في بعدها فيلم، فيلمين، 3 و10، وتصير عندنا صناعة حقيقية ونتطور سينمائيا. هذه كانت توصياتنا لمشاهدة 6 شبابيك في الصحراء الموجودة الآن على نتفليكس وتقدر تشوفه. قل لي إيش أفضل شباك عندك تحت في التعليقات، وحكون جدا سعيد لو شفت مراجعات كتابية ونقاشات سينمائية ناضجة أيضا تحت في التعليقات. شكرا تلفاز 11 على هذا المجهود الرائع، وشكرا نتفليكس من القلب على عرضكم للأعمال. شكرا لك عزيزي على حسن المشاهدة. زر السبسكرايب حيخلي تواصلنا أسهل، واللايك إذا عجبك الفيديو، ودايما كون في المر. ويلا توصوا شيء يا عيال، بروح أشوف مسلسلي المفضل. ماني قايل لكم أغار عليه وأخاف الحين أقوله الناس يروحوا يشوفوه. خلوه بالله. أو هنت كم موسم أي حاجة؟ موسم واحد 250 حلقة، دوبوا بعد. طب يا أخي هيا قول الاسم بلا بزرة. أنا تقول لي بلا بزرة؟ أنا
انا تقول لي بلا بزرنا يا مشعل؟ لا ترفع صوتك يا مشعل، تسمع ولا لا؟ I like. خذ يا عيال علقوا الشماغ، قصيت منه اللوجو حق فيلم.